السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا كالعادة. اليوم البنات هذا الموديل حبيت نشاركه معاكم. اذا قفيطين deux pièces كما تشاهدوا، مخدوم بالصم، صم ال bateau، عقيدات بلديين، كذلك مخدوم ب quatre fils، دولار، دبانه. شوفوا البنات كما كتشاهدوا الكميمات ديالنا. اذا بالنسبة لهاد القفطان البنات، انا غنعطيكم مقياس ديال الثوب، وكذلك غنعطيكم السلعة اللي خدمناها لهاد القفطان المقياس. اذا طلبوا مني بنات باش نعطيهم المقاسات ديال الثوب وكذلك المقاسات ديال التروام اللي انا خدمت بهم هاد القفيطين هذا. اذا بالنسبة لل métrage ديال الثوب، عندنا القفطان دخلاني 3 متر والدفينه 3 متر. بالنسبة للطول ديال القفطان، حاولت خدمت الطول 1.60 متر. اذا قفطان حضار يا البنات. وبالنسبة للتروام اللي خدمت به هذا القفطان هذا، اذا قفطان نفس ديال القفطان ونفس القياس ديال التكشيطه. اذا بالنسبة للتروام خديت 220 عقده بلديه. اذا بالنسبة ل 220 عقده بلديه، غير القفطان التحتاني كما كتشاهدوا معايا. الدفينه الفوقانيه ما خدمتش ليها العقاد، خدمنا لها سنينات بلونين، باللون ديال القفطان وباللون ديال الصم اللي انا اختاريت. اذا هذا هو القفطان، مطرز من الجوانب بجوج، مطرز ب quatre fils، يعني دايرين دبانه ودولار، نبتناهم بالزمرد. الزمرد نفس اللون ديال القفطان البنات. اذا بالنسبة للقوام ديال هذا القفطان، خدينا 220 عقده بلديه، كذلك خدينا 16 متر ضفيرة رقيقه، 16 متر ضفيرة رقيقه بالنسبة للبستين بجوج، وربعة الوقيات طرسان، وجوج وقيات مفتل مزرول. اذا البنات بالنسبة للمفتل مزرول اشنو كنعني به؟ طرسان والمفتل جوج الالوان، يعني كيكون عندنا مزرول. طرسان لون واحد والمفتل هو اللي زرولناه بجوج الالوان. انا غنحاول نوضح لكم مزيان. اذا نتمنى البنات هاد القفيطين هذا يعجبكم. يعني بالنسبة لل métrage ديال السفيفه نفس métrage ديال الضفيره البنات، اللي باغي يدير تكشيطه او لا قفطان بال métrage ديالهم. اذا نفس ال métrage اللي كنخدم به قفطان deux pièces كنخدم به تكشيطه deux pièces. 16 متر يا اما ضفيرة يا اما سفيفه، وستة الوقيات طرسان ومفتل، و220 عقده بالنسبة للقفطان الدخلاني، حيت من تقويره، من هاد التقويره هادي حتى الاسفل القفطان كما كتشاهدوا معايا. والدفينه الفوقانيه لكم الاختيار، بغيتو تخدموها 60 عقده كتخدموها حتى طول الحزام، ما بغيتوش كتحاولوا تخدموا غير دخلاني بالعقاد كافي. اما بالنسبة البنات الزواقه ديال quatre fils، مقياس ديال الطرسان اللي كيدار ليها اولا الكابل اللي كيتخدم بها اولا قيطان رقيق، نتوما لكم الاختيار كما بغيتو تخدموها. انا حاولت خليت القوام ديال. هاد القيطان الرقيق خليته مول quatre fils هو اللي خدموا ليا على حسب ال couleur اللي انا اختاريت في الضفيره وفي الطريسنات اللي انا عزلت. نتوما لكم الاختيار البنات. شوفوا كيفاش كيبان لكم، انا حاولت زوميت لكم. هذا قيطان رقيق، كاين القيطان الرقيق، كاين المتوسط، وكاين الكبير. اذا نتوما كيبقى لكم على حسب الزواقه اللي نتوما بغيتو، واش بغيتو قيطان رقيق ولا بغيتوه عادي. اذا البنات هذا هو القفطان ديالنا deux pièces، قفطان حضاري ما شاء الله غزال، بالاحجار، بالزمرد، بال quatre fils، بالضفيره رقيقه، كذلك سنينات درسناها بسنينات، الدفينه الفوقانيه من الاسفل الاعلى، وكذلك les manches ديالها. حاولنا العقيدات خدمناهم غير في القفطان الدخلاني، حبيناش نخدموهم في الدفينه. اذا نتمنى البنات هاد القفيطين يعجبكم. اذا قفيطين غادي يكون عندنا مفتوح مضمه، لكم الاختيار تقدروا ديروا مضمه البنات من الداخل ديال القفطان وتخليو الدفينه الفوقانيه، تقدروا ديروا مضمه بهم بجوج كتكشيطه. نتوما لكم الاختيار في القفطان، في التكشيطه، كما اختاريتوا الموديل ديالكم. يلا البنات تبعوا معنا هاد القفيطين الى الاخير، الى درس مقبل ان شاء الله، او لا الى موديل اخر، تشكيله اخرى ان شاء الله، مع قناتي قناة كوين ولدي by سميرة. عانكم الله.